صباح الخير عليكم أصدقائي المشاهدين، وكل سنة وانتم طيبين. نبتدي سنتنا إن شاء الله تكون سنة خضراء علينا وعلى مصرنا الغالية يا رب إن شاء الله. الحقيقة احنا بلكوناتنا يعني للأسف مش معتنين بيها، مع ان احنا ممكن نزرع فيها طبق سلطة، ممكن نزرع فيها كل الأعشاب اللي تنفعنا، اللي ممكن تحارب الأنفلونزا والبرد، وممكن في نفس الوقت نخلي لها شكل جمالي. واهم حاجه انها بقروش بسيطه من غير اي تكاليف، وباستغلال حتى لو حاجات قديمه عندنا، طبق مثلا بلاستيك واتكسر، حاجه قديمه عندنا ممكن بنعمل لها فتحات من القاع بتاعها تبقى تهويه، وفي نفس الوقت بنزرعها بمكونات صحيه زي النعناع، الريحان، بردقوش، جرجير. نعمل طبق سلطه في البيت بتكاليف قليله جدا، وهنشوف مع بعض انها هنكسب صحتنا وهنكسب منظر جمالي وبنحارب التلوث. طيب احنا النهارده هنعمل مع بعض تجربه عمليه ازاي نزرع وازاي اعمل الخلطه للتربه علشان تبقى صالحه لاي زرع ازرعه. يعني الخلطه اللي هنعملها سوا تصلح لاي بذور او اي شتلات هجيبها من المشتل، والخلطه دي جميله جدا ومش هتكلف كتير، كلها حاجات بسيطه. وهنبتدي مع بعض. احنا المكونات اللي هنحتاجها حاجه زي كده، زي القصريه بلاستيك دي، بتكون فيها الفتحات من الاسفل للتهويه، وبيبقى تحتها الطبق على اساس ان انا بحط الطبق تحت القصريه ينزل الميه الزياده. دي اول حاجه انا بحتاجها. طب لو انا ما عنديش قصريه، اجيب طبق. لو عندي طبق زي كده مثلا واتشرخ، بعمل فيه برضو فتحات من الاسفل للتهويه، وابتدي ازرع فيه عشان ما اكلفش نفسي او اكلف ست البيت. طيب هنحتاج مع بعض حاجات. ايه هي بقى؟ هنحتاج البيتموس، ده التربه الصناعي، التربه الصناعي، والرمل، والطينه دي من المشتل، الطينه دي من المشتل، والكمبوست. الكمبوست ده سماد طبيعي. هنقول مع بعض تاني. هحتاج البيتموس. البيتموس ده يعني عشان يبان كويس في الكاميرا، هو عبارة عن تربة صناعي بتبقى خفيفة في الوزن وسهلة في التهوية. يعني النبات بيحتاجها، طالما هزرع مش في جنينة يبقى لازم هحتاج في الزراعة بتاعتي البيتموس. البيتموس نقول أسعار برضو في حدود 4 جنيه الكيلو. نحتاج معانا شوية من الرمل. الرمل عادي جدا، رمل مباني، كمية صغيرة، بيكون يعني أقل نسبة هي نسبة الرمل. وهنقول ان معانا الكمبوست. الكمبوست ده سماد عضوي، سماد طبيعي. احنا اهم حاجه عندنا في زرع البيت ان احنا مش بنحط سماد كيماوي ابدا. فالكمبوست ده سماد طبيعي، بتكون من نباتات اتحللت واتعالجت بشكل طبيعي واتوصلت لان هي تبقى بالشكل ده. وبناخد شويه من الطينه. الطينه بقى اللي هي الطينه العاديه اللي بنجيبها من المشاتل، بحيث هكون خليط من الاربع مكونات دول. هنبتدي مع بعض. نحط الرمل. بجيب طبق زي كده وبحط فيه الرمل اللي هو اتفقنا مع بعض ان هو هيكون اقل حاجه. وبعدين بحط الطينه. الطينه اللي هي بتيجي من المشتل، بيبقى فيها طبعا الطمي الخصب الجميل، والكمبوست. والكمبوست اللي هو اتفقنا ان هو السماد العضوي الطبيعي. وادي البيتموس اللي هو هيكون اكبر كميه، اللي هو اكبر حاجه عندي هو البيتموس. وبخلطهم مع بعض كده بدي. على فكرة لو مش ما فيش عند حضرتك اللي هي اللي بنستعملها في الخلط بتاعة الزرع، أنا ممكن أخصص المعلقة، معلقة تكون مخصوص للتقليب التربة. يعني مش لازم أجيب الأدوات دي اللي هي متخصصة قوي دي. يعني احنا مش عايزين نكلف ست البيت حاجة أبدا، عايزين بأقل التكاليف نعمل منظر جمالي ونكسب صحتنا. اهي تمام اهو، بالمعلقة حتى اسهل كمان اهو، زي ما حضراتكم شايفين كده. بقلب الخليط كويس مع بعض. انا بتمنى ان حضراتكم تعملوا التجربة دي. نبتدي بنحط طبق طبعا تحتها، وبنملى هملة للثلاث ارباع.
علشان اسيب مكان بعد كده احط فيه البذور. بالنسبه للبذور، حضراتكم هتلاقوا البذور في محلات بيع الاسمده والكيماويات، بذور اللي هي الجرجير والشبت والبقدونس والنعناع والريحان، هتلاقوها متوفره في المحلات اللي بتبيع الكيماويات والاسمده. هنشوف مع بعض البذور دي شكلها ايه واسعارها ايه برضه، لان احنا لازم برضه نراعي ان اللي انا بعمله ده يكون في حدود او في متناول ايد كل الاسر المصريه. اتفضلوا كده، شفتوا بقى الخليط وصل لفين كده، للثلاث ارباع. وبعدين بجيب هنا حضراتكم بقى نشوف مع بعض عندنا ايه من البذور. عندنا بذور جرجير، دي شكل بذور الجرجير والكرفس وحتى الباميه. وانا بالامانه كنت زارعه باميه وملوخيه عندي واحواض كبيره وخدت منها، وخصوصا الملوخيه طرحت وقطفت منها كذا مره بس في احواض كبيره. الفجل، الكرفس، الريحان. وفي حلقات جايه ان شاء الله هقول لحضراتكم ازاي اخد البذور من نبات، يعني مش لازم اشتري بذور الريحان، انا ممكن من قصريه واحده اخد بذور وتعمل لي 10 قصاري او اكتر من 10. معانا بذور هنا الشبت، لينا وقفه جميله ان شاء الله في الحلقات الجايه مع فوائد الشبت وفوائد الجرجير والحاجات اللي كلها اورجانيك. ملوخيه، ادي بذور الملوخيه. طيب نعمل النهارده مع بعض الجرجير. الجرجير من مزاياه ان هو بيطلع بسرعه، ما بيغيبش، يعني اسبوع وتلاقيه على طول نبت. طيب هنبتدي بقى نحط مقدار بقى البذور اللي بحطها يتناسب مع حجم القصريه. قبل ما بزرعه ممكن اسقي الطينه، يعني انا ممكن هنا الطينه اهي لسه ما حطيتش فيها البذور، هسقيها الاول. هنعرف ليه انا بسقيها الاول. هسقيها وبعدين احط البذور. تمام، ادي بذور الجرجير هنزرعها مع بعض. طيب القصريه عندي متوسطه، ما اقدرش احط الكيس كله، دي ملاحظه بس يا ريت نخلي بالنا منها. لو انا حطيت الكيس كله هتطلع كتير قوي قوي، النبات هيطلع ضعيف. لا، احط على حسب حجم القصريه. لو عندي حوض كبير احط كميه كبيره. طب هنا اعمل ايه؟ معلقه زي ما اتفقنا، احنا هخصص معلقه بس، مجرد معلقه كبيره وحاجه صغيره اعاير بيها البذور. هحط كده حبه على طرف المعلقه، شايفين حضراتكم قد ايه؟ يا دوب. طب ليه كده؟ ممكن ازود شويه كده على اساس ان القصريه دي صغيره، ما احطش الكيس كله يطلعوا كتير زي بالظبط اللي عنده مرتب وهيوزعوا على طفلين او 7 8 اطفال. طبعا طفلين هيطلعوا اصحاء اكتر. اهي كده يعني بوزعه كده زي ما حضراتكم شايفين. وبعدين هكمل بقيه الخليط اهو. نحط كده، هنحط الربع اللي فاضل مع مراعاه اني هسيب من فوق بقى مكان عشان لما اجي اسقي ما تدلقش الميه منه. تمام، واكمل سقيه الميه هنا كده علشان البذور بتحتاج لتربه نديه. تربه نديه. طيب انا بعمل ايه بعد كده؟ مجرد ان انا سقيتها في الاول بسيبها لغايه ما تنبت، هي هتاخد حوالي اسبوع على ما تطلع. الجرجير اللي انا زرعاه من حوالي اسبوعين وصل للمرحله دي. ده شكل الجرجير. مشاهدينا الكرام